غمض عينك وما اريدك تباوع، لان محبسك هسه بقد ما ضايع. الله. غمض عينك وما اريدك تباوع، لان محبسك هسه بقد ما ضايع. ما شايف ضحكتي من كنت وياك، شلون تشوف زينب تبكي بالشارع؟ الله الله. ما شايف ضحكتي من كنت وياك، شلون تشوف زينب تبكي بالشارع؟ أول مرة زينب تنضرب يا حسين، وكنت يمك شلون التربة بالجامع مفتوح الخرابة والضعن مربوط، مفتوح الخرابة والضعن مربوط، ولازم يسكت وما يصرخ الواقع. أنا أدرس تراحة تصير للجلاد، مو من التعب وياهم ينازع، من واحد الواحد تربة المسجون. يا سلام. وندرع ليا صوت الجلد طابع، ومن واحد الواحد تربة المسجون، وما ندرع ليا صوت الجلد طابع. الأمان نشوفه بس يم خوذة العباس. الله الله. الأمان نشوفه بس يم خوذة العباس، معذور السهم من عدها ما شابع، وصعب اثنينكم ترحون نفس اليوم، هم زين الرواية بليلة السابع. الله الله. كل أمان نشوفه بس يم خوذة العباس، معذور السهم من عدها ما شابع، وصعب اثنينكم ترحون نفس اليوم، هم زين الرواية بليلة السابع. ويا حسين الحكي مو كله راح احكيه، لأن ما اريد اخسرك الاصبع التاسع، لا تفتح عيونك يرجعون الخيل. حسين الحكي مو كله راح احكيه، لأن ما اريد اخسرك الاصبع التاسع، ومن تفتح عيونك يرجعون الخيل، ومو اي خيل يختاروا لك الجايع. يا حسين الحكي مو كله راح احكيه، لأن ما اريد اخسرك الاصبع التاسع، ومن تفتح عيونك يرجعون الخيل، ومو اي خيل يختاروا لك الجايع. يا صايب مو بقد بنتك بقت تحتار، دور برا محبلكة خبر واقع. وجابوك بطشت وبعينك انت تشوف ماتت بنتك وحسبالها تباوع. عمرو شكرا لك. الله عليك. الله يخليك يا حبيبي علي، فدوى لدموعك. الله عليك يا حبيبي. الله عليك يا حبيبي.